احبائي، كيفكم اليوم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم الفيديو راح يكون عن عدة وصفات سهلة وسريعة كلها من اوريو. انا شخصيا بموت في شيء اسمه اوريو، فاليوم راح اوريكم يعني وصفات كتير سهلة اي واحد ممكن يعملها بالبيت. فاذا عجبكم الفيديو ما تنسوا نوصلوا ل 35,000 لايك، وما تنسوا اشتراك بالقناة، ويلا نشوف الوصفات. الوصفة الاولى راح نحتاج الى اوريو، كريمة، وزبادي نكهة الشوكولاتة، وسك بلاستيكي. راح تاخدي 5 من اوريوز وتحطيهم سك بلاستيكي، تاخدي ملعقة كبيرة وتكسريهم بهالطريقة. طبعا يمكنك كذلك تكسيرهم بالسكين. بعدين راح ناخد اناء ونحط اناء ونحط فيه طبقة من الزبادي وبعدين طبقة من اوريو بهالطريقة، كمان طبقة من الزبادي. طبعا النكهة على حسب الرغبة، بس أنا حطيت الشوكولاتة كتير. وبعدين طبقة من الأوريو. وهلأ حان وقت التزيين بالكريمة، طبعا هذه كمان اختيارية. وبعدين هدول الحبيبات للتزيين فقط وأوريو. وهذه هي النتيجة النهائية، كتير لذيذ وكتير شكله يجنن. الوصفة الثانية رح نحتاج له أوريو، كريمة، حليب، آيس كريم، وخلاط كهربائي. راح تاخدي 6 من الأوريوز 6 أوريوز راح تحطيهم بخلاط كهربائي، وراح تضيفي كأس من الحليب، بعدين 3 ملاعق من الآيس كريم أو أكثر على حسب الرغبة. راح تمزجي الخليط جيدا بالخلاط الكهربائي. وهلأ صار وقت التقديم، تحطيه بكأس أو أي شيء انت تحبيه. بعدين راح نحط أو نضيف الكريمة للتزيين، وهذول الحلويات من الشوكولاتة للتزيين، وهذا هو الشكل النهائي. الوصفة الثالثة راح نحتاج إلى أوريو، نحتاج لهذول الحبيبات للتزيين، إلى قوالب للحلوى وشوكولاتة بيضاء. راح تاخدي 200 جرام من الشوكولاتة البيضاء، راح تذوبيها. بعدين راح نحط هذا الجوز بالقوالب وراح نحطه بالبراد حتى يبرد. وبعدين راح نضيف أوريو بهالطريقة، وسأضيف ما تبقى من الشوكولاتة أو طبقة أخرى من الشوكولاتة. وللتزيين، وهذه كمان اختيارية فقط، اخترت هدول الحبيبات، فإذا ما كانت متوفرة عندكم فممكن تستغنوا عنها. بعدين تحطوها بالبراد لمدة 30 دقيقة وراح تخرجوها، وهيك بيصير شكلها كتير حلو كتير لذيذة. ممكن تقسموها وراح تشوفوا يعني الديكور أو الشكل بالداخل مرة يجنن. وهذا هو الشكل النهائي، كتير حلو ولذيذة كتير. الوصفة الرابعة راح نحتاج لورق سلوفان وإناء بهذا الشكل من الزجاج. بعدين راح نحتاج لسكر، للبيكنج باودر، حليب، وأوريو طبعا، والخلاط الكهربائي. راح نحط 14 قطعة من أوريو بالخلاط الكهربائي، وراح نخلطها بهالطريقة حتى يصير شكله هيك. بعدين راح أضيف كوب من الحليب، ملعقة من السكر، ملعقة من البيكنج باودر، وسأمزج الخليط جيدا من الخلاط الكهربائي حتى يصير شكله هيك. وأحطه بالإناء اللي به ورق السلوفان، وراح داخله للميكروويف، مش الفرن، الميكروويف لمدة 5 دقائق. هذا هو الشكل النهائي. راح خليه يبرد لمدة نص ساعة، وبعدين راح شيله من ورق السلوفان ومن الإناء بهالطريقة. شكلها مرة يجنن، كتير حلو. ممكن تزينوها بالشوكولاتة المذابة أو نوتيلا. فهذه الوصفات صالحة إذا كنتوا عازمين صحباتكم، فأكيد راح يسألوكم من وين تعلمتوا الوصفات، فأنتوا راح تجاوبوا أكيد اتعلمتها من قناة إسوارة. أحبكم كتير، باي.